ليه دايما لما بعمل اد اكونت جديد او حساب اعلاني جديد بيبدا يصرف واحده واحده والريزلتس بتاعته بتكون بطيئه جدا؟ خليني اقول لك على حاجه. دلوقتي انا بحب اتعامل ان الفيسبوك ده طفل صغير لسه مولود، فهو لسه مولود انت بتبدا تعلمه كل حاجه في الحياه. تبدا تعلمه تقول له انا عايز الفيميلز، انا عايز الميلز، انا عايز الناس اللي سنها كذا، انا عايز الانترست بتاعهم كذا، انا عايز البيهيفير كذا، انا عايز كذا، انا عايز مكانهم كذا. فانت كانك بتعلمه من وهو صغير واحده واحده هو عايز ايه، فطبيعي ان هو ياخد وقت لحد ما يبدا يفهم انت عايز ايه. خلي بالك الناس اللي بتتضايق ان الحساب الاعلاني ولا اد اكونت بس من الاول حاجه بسيطه، انا بستغربهم جدا. لان يا جماعه بالعكس ده هو بيحافظ لك على فلوسك. الفتره الاولى دي انت لسه بتفهم الالجوريزم انت عايز ايه، بتفهم الفيسبوك عايز ايه. فلو فجاه راح جاي صرف لك فلوس كتير جدا، ادي على طول كده صرف لك كتير، وانت اصلا ماشي بشكل غلط في مرحله التستنج، او ان انت عملت تيست في كذا اودينس ومش الاودينس ده احسن حاجه، يبقى انت صرفت فلوس على الفاضي. بالعكس ده هو كده بيحافظ لك على فلوسك لحد ما الالجوريزم بالظبط يفهم انت محتاج ايه. حاجه كمان، لو حد كان شغال قبلك اوريدي والاودينس بتاعه مش احسن حاجه او مش ماشي بنفس البلان بتاعتك او بنفس دماغك، فبالتالي انت كده محتاج ان انت تعدل الحاجات اللي هو عملها. والا اذا لو الالجوريزم فضل فاهم نفس الستايل اللي كان قبلك شغال عليه هيجيب لك نفس الريزلتس بتاعتك ومش هتبقى استفدت اي حاجه. عشان كده عمرك ما تتضايق من فتره الليرنينج او التستنج، بالعكس انا بحسها فتره لذيذه. انت بتبدا تعلم الاكونت انت دماغك ماشيه ازاي، انت فاهم ايه، انت عايز ايه بالظبط. وسوري التبس الجاي.